ديالي من بعد ما انني دهنتها بشويه تاع الزيت، راه 2 كيلو تاع سميتو. والبرمه ها هي، وها هي فوق الربيع مسكينه، الله يسمح لينا من هذا الربيع غيموت بساط. المهم حتى تفور ان شاء الله، وغادي نتلاقاو ونوريكم الدجاج اللي غنصب باش ندير السفه المردومه. هنا البنات المقادير ديال السفه المردومه اش كندير انايا ملي كندير. المهم حيت غادي يكون التصوير مخالف على التصوير ديال الدار. المهم حنا هنا في الطبيعه ما يمكنش ليا ان ما جبتش هذاك الشيء اللي خصني نقدم فيه. كل ما في الامر هو ان ملي كتفور الصفه، ملي تفور لينا الصفه نديرو سميتو كنغسلوها بالماء. وملي نغسلوها بالماء من بعد ما كتنشف كنديروا ليها السنيده. حنا كندير السنيده وكندير لافاني، السنيده ولافاني. يعني بحكم الطبيعه راكم غادي تشوفوا التصوير شويه ناقص، ولكن قبلوا عليا ونبغي لي لايك، كثروا لي لايك. المهم ملي كنديروا حنايا كل ما اننا كنفوروا الصفه، وكل ما اننا كنبقاو نديروا شويه السنيده حتى تحلى. علاش؟ باش انت كطيبي السنيده، طيبي السفه وكطيبيها مع السنيده باش كطيب حلوه، ماشي حتى نطيبوا السفه عاد نديروا السكر كلاصي كتجرى. ملي كتجرى كتبرد ما كتاكلهاش زوينه. الوغ اش كديروا؟ كدهنوا كتفوروا وكتديروا السنيده وكتبقوا مره كتذوقوا. كديروا بحسب الانسان اللي هو ديابيتيك، اللي هو الانسان اللي ما كياكلش يعني الحلاوه، كتبداي تنقصي يعني حسب الحلاوه. وجبت السكر كلاصي اللي هو للتزيين، وطبعا الزبده باش كندهنوا. هاد الزبده كندهنوها قبل ما نحطوا، يعني قبل ما نحط يعني نقدمها كندهن بالزبده قبل ما نحطها، يعني بتفويره وحده. وطبعا القرفه والملحه ضروريه، الملحه راها سميتو. المهم الفار ها هو هانتوما كتشوفوا وهانتوما لاله وسط الطبيعه. الصفه المردومه راها كطيب ديالي. دابا ملي فار لينا ان شاء الله باذن الله، انا ما غاداش نغسلها لان الماء قليل. غنحاول ما امكنني انني ندير فيها الماء الكافي فقط، يعني غادا ندير فيها الماء الكافي ان شاء الله. وغتبقاو معايا ان شاء الله حتى وكان نوصل. دابا غادي نديرو غادي نديرو على الماء الكافي وصافي، ماشي غادي نغسلوها، الماء الكافي. ومن بعد غادي نسقطروها ونديروها في كسكاس ان شاء الله بحال هكا. تقريبا هذه دابا 2 كيلو درت ليها يطروس على الماء. غادي نبقاو هكا نحلو فيها بحال هكا. ولكن دابا ما غاديش نديرو، ما غنديرو لا سنيده لا والو، غادي نديرو غير الملح فقط، شويه الملح اللي غادي نديرو. ناخذوا الملحه ها هي، نديرو شويه الملح وغادي نبقاو هكا نحلو فيها حتى وكان ترطاب كامله تدخل فيها الملح مزيان والماء. هانتوما البنات من بعد ما انك كتبداو يعني ملي تبغيو تحلوها بالماء باش تعرفوا انها راه ما تكوراتش، ها هي الله الاولى كتشدوها تسقطروها. هذا على الماء، راه دابا الماء ما عنديش لانني انا في الطبيعه. كتشدو بحال هكا كلها كنحلوها بحال هكا، نحلوها بحال هكا ونحطوها في كسكاس حتى تقطر. عاد نديروها فوق العافيه. دابا غنديروها فوق العافيه ان شاء الله. التفويره الثانيه هنا، في هاد التفويره الثانيه هنا فين غندير السنيده وغندير لافاني. اذا هنا فين غنديرها هانتوما البنات، احنا واخا ماشي في الدار، احنا في الطبيعه، واخا شويه كاينه تاع سميتو. هانتوما غندير دابا السنيده ان شاء الله. غندير واحد تقريبا كاس تاع السنيده هكا، ضروري غندير ديك السنيده. وغادي ندير لافاني باش تعطيه اللي ما بغاش يدير لافاني ما يديرهاش. المهم انا لافاني كنديرها ديما مع السنيده. اذا هنا غادي نبدا نحل يا لطيف. هنا غنبغي نحل، هنا غادي نحل بشويه خليتها. هانتوما شوفوا، هانتوما شفتوا ما خاسره ما والو، رغم انني خارجه من الدار. ها هي هانتوما شتي كي ولات، شوف
قربي، راه الحفيده ديالتي هي اللي كتصورني، بنتي هانت كتسنى في الماكله امتى طيب نحط ليها ياك حبيبه. ها انتوما البنات. غنبقاو هكا على هذا الحال هكا، ديما نديرو شويه السنيده والماء، شويه السنيده والماء حتى كان يطيب ان شاء الله باذن الله. ما انا ما عارفاش شحال من مره، ولكن حتى طيب ونحبس. دابا من بعد ما انني وريتكم الطريقه ديال السفه ان شاء الله، وديما الطبيعه، ديما الطبيعه. هانتوما حدا واحد البحيره. اذا ملي وريتكم الطريقه ديال السفه، دابا غادي نوريكم ان شاء الله باذن الله الطريقه ديال الدجاج. المهم انا درت الفخيطات ديال الدجاج وشرملتهم، درت فيهم سميتو القزبر والمعدنوس والثومه والسكينجبير والزعفران، خرقوم عرق، البزار والملح، لا اقل ولا اكثر، والثومه حكيته. اذا هنايا غادي نطيبو تنطيب الدجاج ونحيدو، عاد ندير البصله ونعسلها مباشره. يلا هانتوما البنات، من بعد هذه هي التفويره الاخرى. دابا خصنا نديرو الزبده، والزبده تكون سونطراليسيه، يعني الزبده ديال الماكله. المهم هكا غتبقى تذوب بحال هكا، حتى تذوبوها. عاد ديك الساعه دخلوها في السفه. هذه هي التفويره الاخرى، هي اللي غنديرو فيها سميتها، غنديرو فيها الزبده. البنات الدجاج دابا كنت غادي نحيدو، ملي غنطيب غنحيدو زعما غندير البصله، ولكن بان لي الدجاج باقي ما طابش. قلت انا نستغل الفرصه انني ندير البصله ونشد هذا الدجاج اللي باقي ما حسيت به باقي ما طابش، غنديرو هنايا ان شاء الله. وعاد غادي ندير ليه شويه القرفه وشويه السكر، غير واحد شويه السكر غير باش يهرس هذيك الملوحه. البنات حنا في الطبيعه. هانتوما دابا من بعد ما درت البصله لتحت، ودرت سميتو درت هذا الفخوضه ديال الدجاج. المهم درت الدجاج ودرت الزبيب، درت القرفه، شويه السكر غير باش تجي ديك الدغيميره حلوه، وديما في الطبيعه. شي حدا ما سميتك. البنات الدغيميره كي دارت، هانتوما الدغيميره كي دايره. دابا هادي ما غاداش نخليها، ما غاداش شفتوا حاجه الزنقه كتجي زوينه. شوف، لكن غنبقى تنشفها. من بعد ما نشفها عاد نسكي ان شاء الله، ضروري خصني نشفها. بعد ما درت واحد التفريشه ديال السفه درت نمسح ان شاء الله. من بعد ما درت واحد التفريشه ديال السفه ودرت الدجاج، دابا غادي ان شاء الله باذن الله غادي نغطيها بالسفه ونزوق. البنات هذه هي السفه المردومه، وهذه هي النهايه ديالها. ما تنسوش انكم ديروا لي لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل ديالكم. ما تنسوش تدخلوا للقناه ديالي وتشاركوا معايا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. شكرا والى اللقاء، الى الملتقى ان شاء الله، فيديو جديد، وصفه جديده ان شاء الله، وديما الطبيعه. يلا.